Hello guys، مرحبا بكم في القناة ديال Develop بالدارجه. So في هذا الفيديو غادي نوريك ربعه ديال الحوايج اللي خاصك ديرهم الا بغيتي تكون جذاب وعندك ال value. Okay، قبل ما نبداو la vidéo الدراري، للتذكير، هاد القناة الدراري غتكون خاصة بال design وال self improvement. ايوا دابا سير جيب ليا شي قهوة ولا اتاي وسمع مزيان شنو غنقول لك. Let's go. قبل الدراري ما ندوز لهاد les étapes، بغيت نركز على واحد الحاجة اللي مهمة الدراري. قبل ما تبدا هادشي كامل وقبل ما تولي جذابة ولا تكون عندك ال value، اول حاجة خصك ديرها هو تقرب الله عز وجل وتبدا تصلي. الا ما كنتيش كتصلي فبدا تصلي. اول حاجة خاصك ديرها هي العناية بالبشره ديالك، وبالضبط الوجه ديالك، حيت هو الانطباع الاول عليك. فحاول تاخذ الدوش بشكل يومي، وكل صباح حاول تغسل وجهك. زائد الشعر، حاولوا الشباب تاخذوا شامبو اللي يكون مناسب للشعر ديالكم. وحاجه اخرى قبل ما ندوز l'étape الثانية اللي هي سنانك، راه ضروري تغسلهم على الاقل ثلاثة المرات في النهار، حيت اول حاجة غادي يلاحظها الانسان هي سنانك. حاول تغسلهم، واذا ما كانوش مقادين حاول تشوف شي dentiste، طبعا اذا كانت الحالة ميسوره، حيت السنان الا كانوا نقيين ومقادين كتضحك وانت مرتاح وتايق في راسك. L'étape الثانية واللي هي الريحة ديالك، هذه حاجة مهمة الدراري. حاول تاخد شي ريحه اللي تكون ناضيه، وغادي نديرو فيديو خاص على هذا ال plan. L'étape الثالثة واللي هي ضروري وكنأكد عليها بزاف واللي هي ال sport. اول حاجة غيمشي لها الدماغ ديالك هي نهز الحديد. لا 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 لا، ماشي ضروري ال sport اللي هو الحديد. بصفة عامة ال sport فيه الجرا، فيه السباحه، فيه الحديد، فيه الكاراتي الى اخره. وزيد عليها انت اللي غادي تحدد شنو النوع ديال ال sport اللي كتميل ليه. المهم النهار ديالك ضروري يكون داخل فيه ال sport. L'étape الرابعة واللي هي ال healthy food، بمعنى انه خاصك تاكل شي حاجة اللي صحية وبعد على دوك المأكولات الغير الصحية بحال fast food، حيت هادشي راه mauvaise affaire الدراري، حيت كيدمر الصحة ديالك. So ها هو هادشي كامل بين يديك. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، راك تما.